على بركة الله اون فا كومونسي. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا واحد الريسيبيون ولا واحد البشاق باغ اكزومبل ولا اون شوز. الفو نوتي كو هاد الليكيد هذا اللي هنا كي اون بلو اكزومبل، خلينا هنايا لو باغ اكزومبل، ولا يقدر يكون اي حاجه. مهم واحد الليكيد، واحد الفلويد بيان سور. هاد الليكيد هذا اللي كاين هنا يقدر يكون غاز. هاد الليكيد اللي كاين هنا ستاسيونير، ستادير با ديكولمون، ستادير محطوط هنا وما كاينش واحد الموفمون. ماشي بحال كاين واحد الفيسو باغ اكزومبل وكاين واحد ليكولمون، كاين واحد ديبي باغ اكزومبل ولا باغ اكزومبل. الا كان هنايا باغ اكزومبل عندك هنا واحد الفيسو ولا واحد السيلندر وهذا هو لو سونس ديال ليكولمون، هاد الفلويد اللي كاين لداخل هنايا، هاد الفلويد اللي هنا راه داير واحد الموفمون، دونك ما كيطبقش عليه هاد اللوا اللي غنديرو نخدموه دابا. سي بيان، دونك حقاش عندي واحد الفيتاس. سي بيان. الوغ كيف ما كتشوف هنا عندي واحد البوين باغ اكزومبل هنا، وعندي واحد البوين. هاد البوين سميتها ا وهاد البوين سميتها بي. سي بيان. هنا كاين واحد البريسيون في هاد البوين وكاين واحد البريسيون في هاد البوين. هنا هاد الليكيد هذا اللي عندي هنا عنده واحد لاماس فوليميك، واحد الكتله الحجميه. هاد لاماس فوليميك لونيتي ديالها سي اون كيلوغرام باغ متر كوب. سي بيان. كيقول لك بلي البريسيون في البوين ا بليس la masse volumique plus g, c'est l'accélération de la pesanteur. هاد g راه c'est une constante كلشي عارفها est égale à 9,81 mètres par seconde carré. هنا كيعطيها لك بيان سور، ولا تكون حافظها راه فاسيل. دونك قلنا البوان في البريسيون في البريسيون في البوان ا كاين بريسيون A plus rho GH A GH A H A H c'est-à-dire la hauteur. La hauteur c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire هنا la hauteur من هاد البلاصة، من هاد البوان لهاد البوان. كيف ما كتشوف هنا السلم ديالي هو هذا الزيرو، دونك لا هوتور هو زد ا. زد ا ولا اش ا لا ميم شوز. دونك كيف ما كتشوف هنا لا هوتور راه هو هاد البلاصه من هاد البوان لداك السومي ديال ليكيد، و لا هوتور ديال بي راه من بي حتى لهاد البلاصه حتى لا هوتور هنايا كيف ما درت هنا. سي بيان. دونك رو جي اش ا la hauteur de A est égale, donc la pression, la même chose pour B, est égale à pression B plus rho GHB. Bien sûr, on a le même liquide, les deux points, donc rho نفسها. par exemple إلا كتقاطع par exemple كدير هنايا، كتقاطع هنا واحد هاد الليكيد قاطع من هنا، وكدير هنا واحد البوان A وهنا بوان B. باغ اكزومبل الا خديت هنا واحد ليكيد اخر، باغ اكزومبل هنا خديت لو وهنا خديت باغ اكزومبل لويل. سي بيان. دونك غتكون غو مبدله، دونك غنقول بلي بريسيون في بوين ا بليس رو جي اش ا ايت ايغال بريسيون في بي بليس رو ديال لويل، حيت خديت ليكيد اخر. ولكن في هاد ليكزامبل اللي خدينا عندنا لو ميم ليكيد، اي دونك il faut garder la même masse volumique, bien sûr. C'est bien. Donc pression P plus rho GHP. HP قلنا من هذا البوان jusqu'à le 0. 0 خدينا référence ديالنا هو هذا السومي. C'est bien. Donc هنا دايره فاسيل. هذه هي relation fondamentale ديال l'hydrostatique. Relation fondamentale ديال l'hydrostatique. On va écrire ça. Relation fondamentale de l'hydrostatique. Parfois, on écrit relation fondamentale dynamique. ولكن خاص تكون عندي لا فيتاس. دونك هاد لوكا هادي ما غنخدموش بها باسكو ما عندناش واحد الفلويد ديناميك، ستادير ما كاينش واحد الموفمون. دونك l'hydrostatique ستادير
liquide qui est stable. Il y a un écoulement, pas d'écoulement. C'est bien. Alors, on va simplifier. On a pression A. نجيبو هاد البريسيون هادي نجيبوها ورا تساوي. دونك غتولي بريسيون بوان A موان لا بريسيون في بوان بي، وهادي غنجيبوها لهاد الجهة. دونك ملي غنجيبو هاد البارتي كاملة غتولي موان. فوالا غو جي اش ا. دونك on va simplifier. On a rho G. Donc غنعملو برو جي غتبقى اش بي موان اش ا. وهنا غتبقى بوان بريسيون في بوان ا موان لا بريسيون في بوان بي. والبريسيون في بوان ا موان لا بريسيون في بوان بي راه هي دلتا بي، لا فارياسيون ديال لا بريسيون. سي بيان. غتبقى غو جي اش بي موان اش ا، c'est-à-dire لا هوتور ديال بي، c'est-à-dire لا هوتور ديال بي كامل نقص منو لا هوتور ديال هذا. دونك شنو غيبقى هاد لا هوتور اللي بيناتهم. دونك في ليكزارسيس غيعطيك لا هوتور اللي بيناتهم، ما يعطيكش لا هوتور ديال هذا ولا هوتور ديال هذا ديريكتومون، غيعطيك لا هوتور اللي بيناتهم بجوج. سي بيان. دونك اش بي موان اش ا راه هي اش كبيره درتها هنايا. دونك هي اللي بالغوج، هي هادي كامله هي اش كبيره. سي بيان لا هوتور. C'est bien. Je pense que c'est facile. Donc, la pression ou la variation de la pression entre deux points est égale à ρ fois G fois H. Ρ, c'est la masse volumique. Par exemple, il y a qu'un d'eau. La masse volumique est égale à 1000 kg par mètre cube. G, c'est une constante. Ou H, c'est la hauteur. Donc, par exemple, il a قالك جبد لي la pression اللي بين A وما بين B، قالك جبدوا لي غتيكري ديريكتومون هاد الريلاسيون وغيكون عاطيك لا هوتور اللي بيناتهم ويعطيك جي، وغتكون عندك لا ماس فوليميك ديريكتومون تابليكي دي ابليكاسيون نيميريك. بيان سور لي زونيتات حدا راسك معاهم، عندك غو en kilogramme par mètre cube, G en mètres par seconde carré, ou H c'est en mètres bien sûr parce que c'est un hauteur. C'est bien. Ou là parfois je كيقول كيعطيك لا بريسيون اللي بيناتهم وكيعطيك لا ماس فوليميك وكيعطيك جي. اللي ما كيعطيهش لك هو لا هوتور، هو اللي غنشوفو في هاد ليكزارسيس سويف. سي بيان. جو بونس كو سي كلير هاد الشيما هادي. بيان سور عندنا هنا ما كاينش لي كولمون، ما كاينش واحد الموفمون ديال ليكيد. هادشي valable uniquement quand il y a un liquide stationnaire, c'est-à-dire stable, la phase stationnaire. ما كاينش واحد الموفمون، pas de mouvement. C'est bien. هذه هي relation fondamentale ديال l'hydrostatique. C'est bien. Alors ندوزو لواحد l'exercice. كيف ما كتشوف هنا ياك لا بريسيون اتموسفيريك موين est égale à attaque la pression est égale à 1,013 fois 10 à la puissance 5 en pascal. هذا c'est une pression atmosphérique. وقال لك exprimer cette pression en millimètres de mercure et en centimètres d'eau. كيفاش هاد الكيسيون كيفاش قال لك exprimer cette pression بداو en millimètres de mercure كيفاش؟ c'est-à-dire إلا حطينا باغ اكزومبل هنا الميركور شحال لا بريسيون اتموسفيريك غيطلع شحال تاع لا هوتور. كيف ما شفنا في ليكزيرسي في بروميير سيونس في الفيديو الاول كيف ما شفنا حنا عارفين باللي طلع لينا 760 مليمتر دو ميركور 760 مليمتر ياك قلنا كيف ما واخا نبقاو نهزو حطينا واحد تيب بيان سيغ وطلع لينا واحد لوتور. هذا هو البريسيون اتموسفيريك. اللي ما فهمش دوز للديسكريبسيون راه درنا ليكسبيريونس ديال توريتشيلي وفهمنا فيه مزيان هاد ليكسبيريونس.
هنا في هاد ليكزارسيس عطاك غو، دونك غتابليكي الغولاسيون ديالك، غتقول بلي دلتا بي كتساوي غو جي اش. هو قالك شحال ديال لا هوتور غيطلع، دونك اش اش كتساوي دلتا بي سيغ غو فوا جي. سي بيان، نقاد هاد غو هنايا، غو فوا جي. هادي هي الغولاسيون اللي غتخدم بها هاد ليكزارسيس. سي بيان، لا هوتور غتاخد دلتا بي راه عاطيها لك هي هادي، و غو الا خديتي ليكزومبل ديال الميركور ها هو، حيت عاطيك اش جي. قلنا السيمبول ديال الميركور هو اش جي، قلنا هادشي في البروميير سيونس، هادشي علاش درت ليكسبيريونس ديال طوريتشيلي. والجي راه سيت اون كونستانت، راه هي عاطيها لك في ليكزارسيس. وغو اين غو غتاخد، ما غتاخدش غو ديال لو، كيف ما كتشوف في هاد ليكزامبل هنايا عطاك غو ديال لو وعطاك غو ديال الميركور. بيان سيغ غتاخد غو ديال الميركور، فوالا. دونك هنا غو ديال الميركور الجي راه عاطيها لك، وغتخرج لك لا هوتور. بيان سيغ خاصو يخرج لك لا هوتور ايت ايكالا 700 désolé 700 mm de mercure. 700 mm de mercure. الريزلتا اللي تخرج لك هنا غتخرج لك ريزلتا اون متر، باسكو خدمتي بالمتر، وغتحول من المتر للمليمتر دو ميركور، غتخرج لك 760 مليمتر دو ميركور. لا ميم شوز بور سنتيمتر دو، غادي تاخد لا ميم غولاسيون، و H est égal à delta P sur ρ fois G. Et donc ρ في هاد لو كا ما غتاخدش غو ديال الميركور، غتاخد غو ديال لو اللي est égal à 1000 kg par mètre cube. سي بيان. و G راه كونستانت ما غتبدلش، و البريسيون راه هو نفسه، باسكو قالك لا بريسيون اتموسفيريك. سي بيان، جو بونس كو سي كلير. هذا هو ليكزارسيس، هذه هي الريزلتا ديالو. غادي دير ابليكاسيون نيميريك ويخرج لك هادشي كامل. فوالا الريزلتا بالنسبه لو غتخرج لك الريزلتا اون متر بيان سور. هو باغيها بالسنتيمتر، حيت خديتي غو ديال لو غادي تاخد غو ديال لو، دونك غتخرج لك الريزلتا بالمتر وغتحولها للسنتيمتر. فوالا سي بيان. غضربها في 10 à la puissance 2. Alors, je vais arrêter ici. On va faire l'exercice 2. Merci pour votre attention et à tout à l'heure.